متروبوليتانو ملعب اتلتيكو مدريد تشعر الكل المتابع لهذه المباراة الكبيرة الودية، تشعر أنك أمام مباراة في أجواء متقدمة جدا في المونديال، وليست مباراة ودية تأتي من أجل الاستعداد للمونديال. عندنا منتخبين مرشحين بقوة للفوز بكأس العالم، وهذا الملعب الكبير، الملعب الجميل، الملعب الجديد، البيت الجديد لأتلتيكو مدريد يستضيف هذه الأمسية الكبيرة الآن. مباراة فيها إسبانيا بطلة العالم 2010، ومباراة تجمع الأرجنتين البطل عام 86 طبعا مع الأسطورة مارادونا، وبالتالي نحن أمام مباراة لا شك أنها هي منتظرة بكل معنى الكلمة. وقبل ذلك الأرجنتين عام 78 مع ماريو كامبس مع لويس سيزار مينوتي، القائدان هنا خافير ماسكيرانو اللي كان في الليغا ولكنه الآن موجود في الدوري الصيني، والرجل الذي احتفل في مباراة التعادل أمام ألمانيا بهدف لهدف في مباراة رقم 150، ويبدو بأن الرقم القياسي لإيكر كاس ميسي. هذه كرة عن طريق أسونسيو في المكان السليم، تأتي العرضية الأولى من جانب اللاعب هذا بانيجا اللي سجل في مرمى إيطاليا في المباراة الودية الماضية مع اللاعب الآخر أيضا. وأمام الآن ولا زالت خطيرة، وتأتي العرضية الخطيرة. فرصة سهلة يا هيغوايين، فرصة سهلة من هيغوايين، لكن يا له من عمل، يا له من عمل، عمل كبير، عمل جميل. الكرة الماضية في المكان والكرة تفقد الآن، وتأتي خطورة كبيرة والكرة للأمام، ولكن إلى علاقة حميمة وإسبانيا تتقدم للأمام وفرصة لهدف. هي جول، هي جول، إسبانيا تتقدم بهدف، ونقلات إسبانيا تنتهي بهدف في شباك الأرجنتين، وتقدم للأمام. دييغو كوستا يسجل، والإسبان في ملعب المباراة واندا متروبوليتانو يحتفلون، لكن الكرة بداها الرسام، وبعد ذلك نقلت للأمام، وصلت إلى دييغو كوستا، وهنا سجل المباراة الآن، هدف المباراة الأول في شباك الأرجنتين. يتقدم المنتخب الإسباني لافوريا روخا بالهدف الأول في المباراة. اهتزت الشباك وتقدمت إسبانيا. الآن يسترجعون الكرة الإسبان بصورة سريعة كذلك، وماسكيرانو اللي قائمة للأرجنتين. تأتي المحاولة، هيغوايين سدد، ولكنها سهلة الكرة الماضية، سهلة الكرة الماضية. منتخبي التالي هي مسألة وقت كذلك لأن يحطم هذا الرقم. هذه جميلة خطيرة، فرصة لميزا، ميزا بيضيع، ماكسيميليانو ميزا مباراة الدولية الأولى كاد أن يسجل. ماركو أسونسيو يعشق المرتدات، وهذا اللاعب الآن ماركو أسونسيو، كرة عالية وخطيرة، وفرصة لصالح منتخب إسبانيا في الكرة الماضية. مباراة جميلة عزيزي المشاهد، مباراة ممتعة تماما، وكما ذكرت لا تشعر في كييف عام 2012 في نهائي الأمم الأوروبية. خطيرة، جول إسباني، بل سيرك إسباني، سيرك إسباني. إسبانيا هدف ثاني لإسبانيا بعد تنقلات ونقلات، وإسكو يسجل هدف إسبانيا الثاني بعد تنقلات انتهت على قدمه. هذه العرضية المثالية من لاعب ريال مدريد من أسونسيو، يأتي بالكرة ولاعب انطلاقة جميلة، كرة تلعب الآن وفيها تقدم، والتسديدة سهلة. المباراة الركنية الثالثة للأرجنتين، ولا ركنية وخطيرة. جول أرجنتيني، الأرجنتين من أوتاميندي المدافع. ما في حلول هجومية، في حلول دفاعية.
الحلول الهجومية تأتي من المدافعين، وهذه أهداف أوتاميندي، هذه أهداف أوتاميندي، هذا ارتقاء أوتاميندي، هذه راسية أوتاميندي يسجل. سيرخيو راموس سواء مع الفريق الملكي، هذا لاعب يقدم مباراة كبيرة كبيرة كبيرة. التسديدة حضرت من إسكو في الكرة الماضية واصطدت بعد ذلك في المدافع. بانيجا انه ياتي لان ينفذ ضربه حره مباشره تلعب ولم تنفذ بالصوره الايجابيه في الكره. الله، كره جميله، ياغو اسباس الان ياتي بكره، فرصه، جول، هدف اسباني ثالث ملعوب، هدف الاسبان الثالث ملعوب في البداية الأولى من الرسام، هو اللي رسم الهدف، هو اللي تكتك الهدف، هو اللي صنع متعة الهدف. هنا جاءت الكرة، هنا نقلت، كانت أرجنتينية تحولت للإسبان. عينك على الرسام، عينك على انيستا، خلاص انتهت الأمور، انتهت. ياتي الآن ويتقدم الآن وياتي بكرة جميلة والفرصة موجودة، وجول رابع، جول رابع لإسبانيا من تياغو الكانتارا. تياغو الكانتارا، الطوفان الإسباني، المد الإسباني، الموجات الإسبانية. اسبانيا تتقدم برباعية الآن، وتياغو الكانتارا ضربة حرة مباشرة. نعم، اسونسيو يأتي بكرة عالية وللأمام. سيلفا 3 أهداف صنعها مقابل 5 أهداف لديفيد سيلفا، خطيرة، جول، لكن حكم المباراة يحتسب وجود خطأ. شوف هذا الارجنتيني، كرة جميلة من اللي سيلسو والكرة طالت، واعتقد ان حكم نعم هذا القرار الصح، حرة مباشرة، وهذا اللي سيلسو ياتي بكرة، هذه بعيدة كل البعد، لاعبين بقيمة إيكاردي وبقيمة باولو ديبالا. كرة مباشرة تأتي الآن، تلعب الآن عالية وللأمام، والكرة خطيرة، أكادت نعم واقتربت وضربت في القائم الأيمن ولا زالت قائمة، والكرة مرة أخرى، وأوتاميندي كاد أن يزور الشباك مرة أخرى في الكرات الماضية. أوتاميندي الحديث هنا الذي لا يبدو وديا إطلاقا مع داني كارفاخال. سيلسو نعم، ضربة حرة مباشرة تأتي عالية، يأتي الإبعاد، لا زالت مستمرة داخلة الآن، هذه خطيرة، هذه فرصة، هدف خامس، جول، هدف خامس لإسبانيا. إسبانيا تسجل خماسية لإسبانيا في مرمى الأرجنتين تحت أنظار ليونيل ميسي. 5-1 في مدريد للإسبان. الكرة بداها ديخيا، صناعة ديخيا، وهنا المرور، وهنا فرصة أيضا لهدف سادس، وقاد الله 6 أهداف لإسبانيا. يأتي الخطأ ويأتي الاستغلال ويأتي الهدف. هنا أخطأ، نعم أخطأ أوتاميندي واستغلها حضورها بصورة كبيرة جدا على مستوى هذه محاولة الكرة لخارج أرضية الملعب. Реализовав один из, фактически 2 хороших моментов, да.